هذا ورا الچرچير هذا. بس حطيت الزيت. الزيت وبعدين احط البصل. اليوم باچة باچة، منو يحب الباچة؟ هاي رجلين الهايشة مال حولي هذا. حسون ابتعد من الجدر. هاي رجلين مال حولي، هاي بجدر لان ما يستوي مثل الباچة مال الطلي. وحيده وحد. يما. بعدين احط شوية. هذا ثواب للإمام علي سلام الله عليه. ذكر الدجاج. كنت أنا أسوي دجاج، بس الدجاج غالي، فقلنا نسوي باچة ورجلين مال حولي. لا، واحنا حبينا تغيرينا. أي. مو كله دجاج ولحم، الباچة اهم شيء. الإمام علي وأهل موسى علي. احنا نحب الباچة. موسى أبو علي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا محمد يا علي. هاي راح تطبخ الرجلين وحد وتطبخ الراس وحد. اي. لهنا عندنا مال هوش وهناك عندنا مال غنم، فمال هوش يتأخر مو مثل مال غنم. اجيب لك فوندا مال مي؟ حسوني هسه راح تحط المي، وهسه تضيفين البهارات لو بعدين؟ ها شنو عندك هنا هاي توابل؟ دارسين. هاي دارسين، ورق غار، هاي نون بصرة، نون بصرة. فلفل اسود وهيل. ورق غار. هيل. فلفل اسود. بعدين من يفور احط بس كاري دجاج، ما اريد احط لان هاي باچة. اي، يعني نحط لها بس كاري. بس كاري. هاي معود. هلا. لا حد يعلق على المي بالصونجة، لأن هو المي من يفور على الطباخ هو هو يتعقم تلقائياً. هو إيه. يتعقم تلقائياً. يعني المي بس يفور هو يتعقم. هو يتعقم. فهو كلها تطبخ يعني من الصونجة، العزايم، المناسبات كلها. بس ده المي لو بعد؟ لا لا، هذا يريد تساوي وايد. حسوني، حسونيات اقعدي. هاي بمن شايل ملاعبك؟ بالجلابتين؟ لازم تعور بيها. طيب تعور. حتى بعد ما احط مي. انت قاعد؟ عافية حباب عاقل سبع. هسه هنا شوفكم قياس المي، هذا قياس المي، شوفوا، لان اصلا هو راح يبقى تقريبا نص هذا المي، مو كله. هذا. كم سنة إله؟ لا، 20 سنة هذا وقف الإمام العباس. هسه ما راح تطبخ الباجة. هذا بزمن قبل كانوا يبدون جورها بشكر مواد. بدلته بشكر. هسه راح تطبخ الباجة راس يعني. راس وجهين. السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا هنا أنا حبيت اقطع الصوت واسلم عليكم واقول يا رب يحفظكم، واكيد دعينا لكم بالطبخ مالتنا، ودعينا لكل المسلمين والمسلمات بالصحة والعافية والسلامة. طبعا اليوم ذكرى استشهاد الإمام علي عليه السلام، واحنا كل سنة ب21 رمضان أمي تعزمنا على أكلة تسويها ثواب للإمام علي. فمثل ما قلت لكم احنا كل سنة دجاج ولحم وهاي، بس حبينا وسمك، فحبينا هاي السنة نغير وتطبخ لنا باجة. طبعا أمي تطبخ لنا بناء على طلبنا، احنا شنقلها يوم نسوي لنا نسوي خطية، بس خطية هي بهذا اليوم كلش تعبت. طبعا الفيديو صورناه البارحة وراح انزل لكم اياه اليوم على مود تشوفوه ما يتأخر عليكم. بس هي خطية كلش تعبت، لأن أمي ما تحب واحد يحط نفسه بالطبخ مالتها، يعني ما نتدخل بالطبخ، يعني الطبخ عليها لازم تطبخ هي من ايدها، والنكهة مال طبخها يخبل يجنن، ما اسولف لكم على الطعام يخبل. بس احنا سبحان الله بهذا اليوم ب21 رمضان الجو انقلب قلب، المطر صار، اللهم ان شاء الله خير وبركة، بس مطر مو طبيعي بنات. انا صورت لكم مقاطع من المطر، صارت الغروب زختها زخة مو طبيعية. اكيد هي بكل المحافظات، بس ما اعرف محافظات مثل محافظة بابل هي زخت يومكم، زختها مطر مو طبيعي وما انقطع لليل، يلا انقطع المطر. فسبحان الله صادفت وفاة الإمام علي وزخة، إن شاء الله يا رب خير. تعرفون العام مطر كان قليل وخفنا اللي يصير جفاف، فالسنة رب العالمين عوضها علينا صدق لو قرا رب العالمين ما يقطع نهائيا. هسه انتم بنات جاي تشوفون شلون امي جاي تطبخ بالباكة، بالبداية حمستها وبعدين ضافت التوابل، التوابل نفس اللي ضافتهن للرجلين، نوم بصرة ورق غار ودارسين وهيل وفلفل أسود، وتضيف كاري. هي ما تضيف كركم، تقول عمو ما يتغير لونه، لأن الباكة تحب اللون مالتها يبقى مثل ما هو، ما يتغير التشريب مال الباكة يصير أصفر مثل تشريب اللحم العادي، لا لا لازم تحطوا له كاري على مود ما يتغير. بس أنا بالنسبة إلي من أطبخها بالبيت أضيف لها الكركم، أحب ما أعرف أحب يتغير اللون مال الباكة يصير أصفر. فبعد هي كل من طريقته بالطبخ، بس طلع التشريب يخبل، الطعم يجنن، شو أوصف لكم. إن شاء الله يا رب ثواب واصل أكيد. وسولفوا لي انتم وش طبختوا ثواب، شنو سويتوا، شنو الأكلة اللي سويتوها ثواب، أو انتم كل سنة ب21 رمضان بوفاة الإمام علي تطبخون أو ما تطبخون. فكتبوا لي بالتعليقات، أحب أسمع أخباركم، سولفوا لي، فاكتبوا بالتعليقات انتم شنو بهذا اليوم سويتوا ب21 رمضان، رحتوا لأهلكم عزموكم، طبختوا انتم ببيوتكم، سويتوا ثواب ما سويتوا، أو انتم كل سنة ما تسوون. فأحب أعرف أخباركم مثل ما أني دا أشارككم أخباري. هنا راح نضيف المي من الحنفية. راح تقولون ليش ما تضيفون مي مقطر؟ بنات هي بصورة عامة بالمناسبات وبكل شي يحطون مي من الحنفية، لأن تلقائيا المي بس يتفور هو راح يتعقم بالجدر، ففورة فورتين هو يتعقم المي وما عليه كل شي. فاستعملوا مي الحنفية، لأن هو أكيد هو مي الحنفية بعد ماشي عندنا بالعراق، فإحنا نستعمل قبل مي من الحنفية. فمثل ما قلت لكم هو فورة فورتين يتعقم. احنا ما نحب نطبخ بالمي المقطر صراحة، انا احسه مو صحي انه بالطبخ، يعني ما اعرف، احس من يتفور المي المقطر يفقد كل فوائده، فخليه للشرب احسن، ومي الشرب وحد ومي الطبخ وحد. من أوراقها الإكثار من لعن قتلة أمير المؤمنين والبراءة منهم. اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين. تيش كده.